انا جايب لكم ايس كريم. ايس كريم حلو قوي. يلا يا بنات، اللي ياخد مني ايس كريم هديله الايس كريم التاني دي. يلا يا بنات، يلا يا بنات. ايه ده الراجل ده شكله يخوف. انت مين؟ يا لهوي، لا مش هنشتري من عنده. يلا بينا نجري مش ننده ماما وبابا. يلا الحقوا يا بنات، انتوا هتسيبوني في الرملة. اوعوا تسيبوني. استني بس يا زمرد، احنا هنجيلك تاني. يلا نجري يا بنات. انت يا حلوة انت تعالي اطلعك. عروسة البحر، طب يلا اطلعي يلا. ابعد عني بسرعة، لا يلا تعالي، انا هخطفك يلا. انا اسمي زمردة وعروسة البحر، هنزل البحر انده على ماما وتيجي تخطفك انت. ابعد عني. انا هقتلك وهخطفك، هتجيبيلي فلوس كتير يا زمردة. يلا بسرعة. يا ماما في ايه يا بنتي؟ في ايه؟ في واحد غريب يا بابا، واحنا بنلعب على الرملة مع اصحابنا، جه وعايز يخطفنا. شكله غريب قوي. ايوه حمو شكله خلابة. الحقه بسرعة عشان هيخطف زمرتك وولعنا. زمردة مين يا بنتي؟ زمرتة بتاعت البحر، حلوسة البحر. انا كانت بتلعب معانا يا حمو، وكانت تلعب معانا واتدفنت في الرملة. الحق يا حمو هيخطفها بسرعة. طب يلا بينا. ايه ده يا بابا؟ دول كانوا هنا يا بابا. فين يا بنتي؟ كانوا واقفين مكاننا هنا. تلاقي الوحش خطف زمردة. خطفها ازاي يا بنتي؟ بصي يلا ندور عليهم بسرعة. ايه ده الحق يا بابا، هناك اهي يا بابا بيخطفها. يلا بسرعة. زمردة الحقوني يا تهنا، الحقيني يا رنا، الراجل هيخطفني. انت ورا انت. يلا يا بنات نضربه، يلا نجري وراه ونموته. يلا بسرعة. دب يلا يا بنات اضربوا. خلاص خلصناه يا بابا، خلاص هنمسكه، خلاص مسكناه. ايوه كده، لازم اسلمك للبوليس. انا هتصل بالبوليس دلوقتي وهسلمك للبوليس. الحمد لله ان انتوا انقذتوني. شكرا ليكم، شكرا قوي. هو كان هيخطفك يا زمرد، واخطفك وانت تموت. الحقوني انا مش قادرة اخد نفسي، لازم تنزلوني البحر. يلا يا بابا بسرعة ننزلها البحر، دي هتتخنق بسرعة. يلا حمو ننزلها البحر، دي هتتخنق خالص. طب يلا بينا يا حبايبي، يلا ننزلها البحر. ايوه كده نزلناها البحر. يلا خدي نفسي. شكرا يا بنات، انا فرحانة ان انا لعبت معاكم. لا كده يا بنتي، وتعودي ما تخرجيش بره البحر تاني. افرضي ما كنتش جيت نقصتك، كنت مت دلوقتي من الراجل الحرامي. شكرا يا عمو، شكرا. انا هبقى اخرج العب معاكم تاني يا بنات. يلا بقى سيبكوا العبوا مع بعض. وانت جوه البحر يا زمردة، هنلعب معاكي مش هنسيب. ايوه هنلعب. هنلعب معاكي يا زمردة وانت جوه البحر. هنلعب معاك. ايوه امال هنلعب ايه بقى؟ يلا بقى شوفوا هتلعبوا ايه مع زمردة. اعلمكوا السباحة يا بنات. تعرفي تعلمينا؟ ايوه، هو انا مش عروسة البحر؟ طب علمينا. طب يلا تعالى ننزلوا البحر. في ايه يا زمردة؟ في ايه؟ سمعت ان انت الراجل كان هيخطفني. ايوه يا ماما، اصل انا خرجت بره البحر، جيت العب مع البنات دول وحبيتهم قوي، وجينا نلعب. راح جه الراجل كان هيموتني ويخطفني، لولا بابا البنات جه انقذني. شكرا يا بنات. شكرا يا طن. العفو يا طن. بس انا مش قلتلك يا زمردة ما تخرجيش بره المية؟ انت مش بتسمعي الكلام. معلش انا اسفة يا ماما، مش هخرج جوه المية تاني، مش هخرج بره المية تاني. هما البنات هيلعبوا معايا خلاص جوه البحر. يا حبيبتي انت لا تخرجي بره البحر ولا هما يدخلوا بره جوه البحر كتير، ما ينفعش. العبوا وانتوا بره كده يا بنات عشان ما تغرقوش. ماشي. يلا يا بنات عشان اتأخرنا. ايوه يلا يا حبايبي، خلاص كفاية كده. والنبي يا بابا خلينا نلعب مع زمردة شوية. لا كفاية، يلا هنتأخر يا دوبك نروح. يلا مع السلامة يا زمردة. مع السلامة يا جنة، مع السلامة يا رن. وانتي كمان يا جنة ابقوا تعالوا العبوا معايا. ماشي يعني بنجيلك. سلام يا زمردة، هنبقى نجيلك تاني. سلام يا زمرد، هنبقى نجيلك تاني نلعب معاكي يا زمرد. باي باي يا زمرد. حبايبي الحلوين اللي اتفرجوا علينا النهارده وعجبهم الفيديو، يا ريت تعملوا لايك وشير واشتراك